شو بده يقول عنه؟ انسايكلوبيدي، دكتور، دين، بزنس مان، انتربرنور، فاذر، ابن، خي، صديق للكل، ما فيني اقول عنه شيء. فيني اقول عنه انه هو مجموعه امور كثير موجوده بشخص واحد، شخص فعلا عيشنا اليوم لبنان وعمل دوكيومنتري مثل ما قلت قبل شوي، عيشنا فيه 40 50 سنه رجعنا لورا ورجع كفه لقدامه ان شاء الله بعده وبعده بتفائل وبعده عم بيحارب كرمال يبقى بلبنان وعم بيحارب كرمال لبنان. هذا شيء نحن بنموت فيه وبنموت فيه لانه بنحب فؤاد، بنموت بلبنان وكلنا سوا اليوم حبينا نكون ونرحب فيه. معنا اليوم دكتور فؤاد زمكحل. فؤاد يا اهلا وسهلا. يعني ما عاد فيني احكي اللي قلتي لي اياه هون. قول اسم الله عليك، اسم الله عليك. عملت سبيتش ساعتين ونص يمكن، اسم الله غطيت كل هالمواضيع بلغة. حيحييك فعلا بشكل كثير كبير حبيبي. هيدا اقل شيء بنقال عنك فؤاد فعلا، لانه لما بنقول فؤاد زمكحل مش يعني كلمه بتتم، يعني شخص هالقد عم يشتغل على الارض، شخص هالقد عايش مع كل الناس، مع الطلاب ومع الاقتصاديين، مع رجال الاعمال ومع عامة الشعب ومع الناس اللي مش عم تاكل ومع الناس اللي عايشه على الحوته، يعني بتعرف كل الناس. فهون بدي اقول شغلي عن جد، انت شو سر فؤاد زمكحل وشو سر تعلقك هالقد بلبنان لحتى يكون عندك هالقد ايمان ونعطي العالم كله الثقه انه لبنان رح ينجد، رح يرجع يوقف، مش مثل ما دائما بقول رح يرجع يقلع. لك السؤال كثير حلو، ما بحياتي حدا سالني، بس انا بساله لحالي. بتعرفي شغله، وقت بدك تعمري شيء اهم شيء قبل ما تعمري تكون عندك بيس. ما اذا ما بنعمر شيء، مثل لبنان عمرناه اوقات على بيس ما كان موجود يتبخر. سو كل واحد لازم يلاقي البيس تبعيته. انا لقيت شخصيا انه جذوري والبيس تبعيتي لبنان، فنقيت هالبيس بتتحرك اوقات وغيرها، بس كل واحد بده ينقي بيس معينه. سو من هالبيس بتعمري عليها، ولقيت انه هالعمار على لبنان قد ايه صعب، بنفس الوقت قد ايه هين، لانه عندك حواليك بيئه مع كل مشاكله بضل عندك مردود معين ما بتعرف من وين بيجي بصراحه. وهيدي كل واحد مخدر بيجي، ما بعرف سبحان الله، اول ما يدعس بلبنان مع كل مشاكله بيكون هربان، اول ما يدعس الارض بحس هالقوه كثير كبيره. ف القوة عم جرب ياخذها من الارض، لانه الارض اللبنانية ما لازم ننسيها، هي ارض مقدسة. صحيح. هي ارض الفينيقيين. هي ارض شفت كثير، فاذا واحد بيقدر ينتج القوة من الارض اللي هو فيها بياخذ قوة كثير. فهيدي هي بصراحة، وبحكي اللي بفكره وبعطي رسالة شفتها ما طلعت على ورقة، اكيد شوفيها بقلبي، اكيد بحط نقاط لما انسى مش اكثر. وبحكي بتطلع بعيون العالم، من عيون العالم بياخذ قوه. صدقيني اخذت يعني اليوم اللي حكيته من عيون العالم. صدقيني كان هيك قد ما شفت هيك في عطش يسمعوا على لبنان، وكان شيء سلبي ما كان ايجابي، ما خبرنا اخبار حلوه. الايجابي اللي خبرته انه هن ناجحين، في بعض ناس بلبنان، في بعض عندنا ثقه بنفسنا مش ثقه بالسياسيين. سو هيدا اللي كان ايجابي، مع انه اذا بنرجع النقط كانوا اكثر بكثير سوداويه من ايجابيه. فهيدي هي. Merci beaucoup à tous d'être venus ce soir pour nous rejoindre à cette conférence très bien entendue à Montréal depuis 3 ans. Alors, chers amis de la Chambre de commerce, je ne vous appelle pas des membres, je vous appelle des amis, parce que vous êtes des amis, des alliés de la Chambre de commerce et d'industrie Canada-Liban. Permettez-moi de vous remercier tous pour votre présence à cette conférence si bien attendu pour notre communauté canado-libanaise et si bien attendu dans la diaspora nord-américaine surtout. Parce qu'il y a beaucoup d'émotions, je vais essayer de cacher quelques larmes. De l'émotion parce que je vous regarde, je vois des sourires, on est de bonne humeur, voyez, je vois vos succès respectifs. Et en même temps, on voit notre pays qui souffre, mais qui souffre aussi chaque minute, chaque heure. Vous allez regarder vos téléphones pour voir le dollar, il a fait combien maintenant? Parce que le dollar, il bouge surtout quand on dort. On a un des plus grands marchés du monde qui fluctue surtout le soir, le matin, qui montre le niveau de corruption et le niveau où nous sommes. Donc je voulais simplement vous dire que voilà, je vais essayer de parler de ce que j'ai sur le cœur, sur l'esprit. Je ne peux pas cacher du monde. Je vais m'excuser de la transparence que j'aurai, l'objectivité. Donc je vais aller sur peut-être une trentaine de minutes et ensuite on ouvre une question-réponse sur plusieurs sujets. Tout d'abord, je ne peux que remercier de tout cœur Madame la Présidente, Madame Nazar, que j'ai connue durant ma première visite, en tout cas il y a longtemps, vous venez d'arriver à la Chambre. Et pas de stratégie, quelle qu'elle soit la stratégie pour comprendre ce qui se passe, toujours garder en tête 2 points. Et vous savez, pour faire une ligne, quelle qu'elle soit la ligne, si on n'a pas 2 points, on va toujours de l'infini à l'infini, donc on reste au même moment. Donc s'il vous plaît, gardez toujours en tête de toujours spécifier 2 points.
Et nos deux points peuvent être souvent les mêmes de temps en temps et souvent ils changent. Et les deux points à mettre pour comprendre un peu ce qui se passe dans le monde, ce qui se passe dans vos vies, ce qui se passe dans vos entreprises, c'est le premier point, c'est exactement où on se situe. Aujourd'hui, où on se situe? En tant que personne, en tant que pays, en tant que région, en tant qu'entreprise. Où on se situe, ça doit être basé sur des faits. Où on se situe, où le monde va. Et ça, croyez-moi, si vous faites l'exercice, si ce soir, avant de dormir, vous mettez un point où vous vous situez, vous n'allez pas toujours avoir toutes les réponses. Où on se situe au point financier, au point économique. Et c'est pour ça que j'ai demandé les deux charts. C'est sur le premier point, il faut toujours mettre exactement où on se situe. Et ça, je vais aller sur le niveau macroéconomique, mais je vous conseille de le faire au niveau micro et au niveau personnel. C'est un exercice à faire très souvent. Et le deuxième point, souvent, si je pose la question sur un groupe plus petit, il me dit le deuxième point, c'est où on va aller. Alors là, je vous laisse voir Michel Hayek, Leïla Abdelkader. Ils vous diront où aller. Ben, je ne peux pas vous dire où on va aller. Mais par contre, on peut spécifier où on aimerait aller. Et où on aimerait aller doit être très objectif. Hein, ben, j'ai envie d'être astronaute et monter sur la Lune, ce n'est pas objectif. Mais par contre, j'ai envie de prendre mon entreprise, mon université, mon pays sur un objectif déterminé. Et le conseil, c'est que l'objectif que vous mettez, à mon avis, doit être toujours atteignable. Et le conseil qu'on donne, l'objectif doit aller en période, c'est-à-dire sur le point. Donc imaginez vraiment tout ce changement mondial, etc. Et nous, au Liban, on croit qu'on est la priorité mondiale. Hein. Il faut rappeler quand même que tout le monde pense à nous. C'est pas bien, mais si on revient sur la réalité des pays et des priorités, on se rend compte que ce n'est malheureusement pas le cas. Important de savoir que sur ce nouveau monde aujourd'hui où nous arrivons sur un monde qui va être de plus en plus virtuel, mais très important, où nous perdons beaucoup de nos libertés. Et ça, c'est pas petit. Beaucoup de nos libertés, nos déplacements, beaucoup de nos habitudes. Et surtout, le plus grand danger que nous avons, c'est notre propre danger nous-mêmes. Le danger qu'on a en tant que personne, le danger qu'on a en tant qu'entreprise, le danger qu'on a en tant que pays, d'essayer de revenir sur une normale. L'économie la plus grande. Donc aujourd'hui, c'est impossible qu'on fasse n'importe quoi sans avoir un dé de diversification. J'appelle les médecins parmi nous, s'ils sont médecins, ben, d'apprendre aussi quelque chose d'autre. S'ils sont avocats, d'aller sur autre chose. Donc, si on est dans le IT, on doit connaître sur le commerce, on est obligé d'être diversifié. Quand on dit diversifié, c'est des connaissances, on a... هاي بالأول بدي أقول لكم يا ريت كن حضرتوا معنا كل الحضور اللي اليوم صار. يعني بدي أخبركم عن دايما وجود دكتور فؤاد زمحل، بس يكون موجود وين ما كان كل الأنصار بتكون بتاخذي، وكل الدينين عم تسمع أو عم تسمع بهيك بثقة كاملة لأنه بتعرف شو عم يحكي. اسم الله عليه، عمل دوكيومنتري كامل من بلش من 75 وخلص بال 2023، وبعده أكيد عنده توقعات كثيرة لأمور كثيرة كلها علاقة بالاقتصاد وبالأمور السياسية شو بتأدي بالاقتصاد. اليوم انا بدي احكي استغل وجودي اليوم الى جانب السيده هيليان نزار، واللي هي شيف تبعي شامب دي كوميرس ايدان يوسفي كندا ليباني، وكمان بدي اقول اليوم انه هي اللي نظمت هذا الايفنت، وهو كان وجوده اليوم كمان اكيد نقطه كثير مهمه مثل ما دائما عم بيشتغلوا كل الايفنتس يوم بعد يوم. هيليان ميرسي غدا حبيبتي، يعطيكم الف ميرسي بوكو على حضوري وعلى دعمك الدائم لغرفه التجاره والصناعه لشامب دو كوميرس. هذا اقل شيء وبدي اقول لك هذا الشغل كل الكوميتي سيد ادمنستراسيون كلنا ايد وحده عم نشتغل فور لا كوميونيتي دي بوني كنديان اللي موجوده بكندا، موجوده بتورونتو، موجوده بمونريال، بلبنان كمان. ما في غنى عن التعريف دكتور اكيد ضيفنا كل سنه تقريبا، بس اكوز لا كوفيد انقطعت التواصلات بوندون 3 سنين، هلا رجع لنا ومثل ما شايفه كان ان جران سكسي، وجودكم وجود كل البارتيسيبان، كان عندنا كثير نو مامبر اي دي مامبر اوسي، ودكتور اكيد مثل ما قلتي انت covered everything, the whole history of the Lebanese economy. Exactly. هذا الأهم شيء. Exactly. Thank exactly. you very much. وهذا الحلو. أنا بدي أقول هون عني كمان ليان، أنت كونك أول شيء نحن كثير فخورين فيك لأنه أنت كمان سيدة عم كمان أخذي مركز المنصب الرئيس تبع الشام. هذا الشيء مش هين أبدا، نحن دائما بنقول قديش الستات بيقدروا يعملوا، وهذا الشيء فعلا لما بنشوف ست ليش حملتلك قدرت هالقد تثبت نفسها، وخاصة وانه لبنان للاسف الشديد صار يعني عم يترك اكثر واكثر، والاكزود اللي كان اكبر واحد يمكن اذا فينا نقول قبل الحرب وبقلب الحرب و88 89 وال 2020 2021 بعد عنا وبعده للاسف اليوم شغال الاكزود وعم يجوا بقوه كثير على لبنان.
على على كندا اصلا وين ما كان عم يروحوا بس عم يتركوا لبنان فقديش كمان اكزاكتلي كله عم يترك ادمغه بشريه كله عم تفل انتم شو بالنسبه لكم قديش عم تقدروا كمان تحاولوا تحضنوا هالاشخاص اللي عم يجربوا يجوا على كندا حتى يقدروا يبلشوا شوي يحسوا حالهم عم ياخذوا نفس مش مختلقين كثير سؤالك حلو يعني نحن متابعين اصلا نحن اوني اكومباني بار ديز انيشيتيف من لبنان لهون هلا اخر سنه انا بقول لك اشتغلنا اكثر على الموضوع اللبناني بمعنى كيف فينا نساعد مش بس انه نخسر التالون ونجيبه لهون اكيد لا كمان كيف نخلق فرص عمل للبنانيين وقاعدين ببيوتهم خلال الطاقه الكنديه الموجوده هون والاوت سورسينج والاوت سورسينج هذا هو هذا اللي عم نحاول نخلقه صح عملنا مع اوتر بوند اول شيء بلشنا هلا عم نعمل مع الاي دي اي اللي هو المليون دولار انيشيتيف عملنا مع لبناني اللي هو البريد اوف ليبانون والسي الاي سي تي هذيك الشهر تعهدنا معهم كمان انيشيتيف كثير مهم وعم نشتغل عليها لكل شيء فيه اسمه اي تي ان كان بشرك موجوده بلبنان عم تحاول توظف ولا بشرك حابب تجيب التالون لهون تبولا وتعمل ديماشاج بنتراسون بالمارشي كندي هذا كثير مهم للبنان لانه مش مهم بس يكونوا قاعدين ببيوتهم عم يتوظفوا كمان المهم انه الساحه اللبنانيه الموجوده هالقوه اللبنانيه والعنصر الفعال بالاندستري لبنان ان كان بالتجاره ان كان بالتكنولوجي ان كان بالكوميونيكيشن يقدروا يوصلوا لهون تو بنتريت ذا ماركت يكون عندهم البريزنس بريزنس من خلالنا نحن بس غرفة التجارة نحن سنة الوصل بيناتهم عشان هيك كلنا قررنا هالسنة انه نكون عنا ديركسيون واحدة شو هي نخلق ان بون بريدج لاينينج بين لبنان و كندا اللي كنا عم نعمله قبل بس بيرون فورسي اكيد اكيد بيرون فورسي لانه هلا اليوم القطاع الخاص هو اللي قايم بالبلد سو اليوم كلهم عم يتلفنونا كلهم عم يمدوا ايدهم عم بيقولوا لنا بليز كيف فينا نعمل هالشيء نحن فاتحين ابوابنا للكل، ما رفضنا اي انيشيتيف اجت عم نتطبع معهم، عم نعمل لهم بيقولوا لهم الطريق العربي تبعهم مش قوي اون فا مونسيال كل سنه كل شهر في كثير مشاريع بنقدر نحكي عليها نرجع نحكي مفصلا اكيد مفصلا بس الاهم شيء غرفه التجاره والصناعه على شام دو كوميرس موجوده بور سيت ميسيون اون بريسيزيون اكثر شيء جديد بزاف داكور مي مي سي ان بو ريسكي باسكو اون فا بيردر او ديبي avant d'apprendre dans un nouveau marché. C'est totalement vrai, attendez. Je dis qu'on est sur une terre qui bouge. Là. Ouais. On n'est pas, peut-être n'a pas bougé ici, mais elle a bougé chez nous. طيب هون بدي اوصل شغله كمان كثير اساسيه انه بنعرف انه الاكزود من لبنان لانه عنده لبنان هال 4 مليون عايشين بلبنان وفي شيء 16 17 مليون شخص مزبوط. عايشين برات لبنان سو كل حياته في اكزود من لبنان بيظهروا الناس منه بس يمكن اكبرهم صاروا بالحرب الاهليه 88 89 بعدين 2020 2021 و2022 والحرب اللي عم جررها للاسف انت شو بدك تقول بعد للناس انه يكون عندهم ثقه يبقوا بلبنان وكنت عم اقول لليان كمان هون انه كمان تشجع الاشخاص اللي عايشين هون برات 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 لبنان يعني وين ما كان بكندا وين ما كان كشركات يقدروا فعلا يوصفوا اكثر ما بيقدروا الناس هن وبلبنان حتى ما نعمل دريننج ونفضيه من الطاقات البشريه. شوفي لقلك بصراحه ما لازم يكون عندنا ثقه واحد نقول له بقاب لبنان او روح بلبنان وغيره، هيدي بصراحه بلاقي هيدي اهانه لكل شخص لانه هاللي عم يسافر من لبنان عم بيكون مجبور يسافر على لبنان، عم بيكون مجبور ليقدر يعيش او لعيش عائلته ولغيره، كل هاللي موجودين ما حدا راح لانه كان مبسوط، راح لانه اجبر واجبر من عقود مش من اليوم وغيره. كلنا ضهرنا مشان هيك يعني اذا بدنا نبيع شعارات لا خلوكم بلبنان او فلوا بلبنان، ما انا بلاقي مش هيدا الموضوع، انا بلاقي انه اهم واحد يكون عنده ثقه بنفسه. ثقة بنفسنا هي منا بسيطة لأنه نحن عم يتدمر هو الثقة كأنه نحن بطلنا موجودين وكأنه شعب للأسف نحن مهزوم ومنهوب وغيرها فباللي بلش بالثقة بالنفس الثقة بالنفس هي بتعطيك القوة الثقة بالنفس بأي حروب بالعالم وانت كان عندك جيش عنده ثقة بنفسه بيحارب أكبر جيوش بالعالم الثقة بالنفس هي ثقة كمان بالعيلة اللي موجودين وغيره مش ثقة بالسياسيين ما بحياتنا كان عندنا ثقة فيهم ولا يصير عندنا ثقة فيهم هيدي منا مربوطة بس ثقة بجذورنا بأرضنا هيدي الأساس فينا نضلنا ثقة بنفسنا وين ما كنا اليوم كل هاللبنانيين شفتيهم عم يلحقوا ليرة اللبناني مع أكثر من اللبنانيين الموجودين فيه لأنه همهم بأهلهم همهم بشعبهم بس مثل ما قلنا كمان للاسف الشديد يعني كمان في ناس عم بيكونوا مبسوطين كل ما بيطلع الدولار وبيعلى كمان وبس بلبنان قاعدين برا بالضبط في منهم للاسف الشديد انا ما بلاقي هذا الشيء لانه انا شخص كثير متفائل مزبوط بس بيلاقوا في ناس انه ايه ما انبسطوا طلع الدولار ونزل الدولار
هلا صارت لا صارت مسوء الحظ لعبه بين ايادي سوداء مافيا ومافيات اللي عم يتلعبوا فيها، لانه قلتها انه مين هالابلكيشن مين بديرها وباي طريقه عم تندير فجاه هيك. بس اخر النهار برجع بقول هيدي مرحله صعبه جدا جدا جدا. شفنا كيف اجينا زلزال كان هز لبنان هال 40 سنه اللي عشناه هون، شفنا انه انت قاعده وكل شيء بيقدر ينهار بعد اكثر، يعني ما بيوقف. وشفنا كيف انهارت تركيا قسم كبير من تركيا وسوريا، وانا قلت انه حمل لبنان من هالزلزال، لان كان عندنا زلزال سياسي امني نقدي وغيره، جينا انفجار 4 آب اللي لهلا بعدنا ما بلسمنا جروحه. فلبنان ما عم بقول عم يرجع يتعمر، بس بعده موجود. لكن لبنان ما بيموت، جذوره ما بيروحوا. هيدي بدنا نقولها، ما حدا يخوفنا فيها. قد ما كانت مين قوي ومين ربح ومين اقوى من غيره، هيدا كله نهايه. لكن اللبناني وغياد اللبنانيين والنجاح هيدا ما لها نهايه. ويحي عم نشوفها، شفنا اليوم سياسيين لبنانيين بكندا، شفنا رجال اعمال، شفنا من كل الاجيال. يعني اذا بتطلع اللي كانوا موجودين، ان شاء الله تكوني صورتي، كان عندي كل الاجيال الموجودين وبعضهم هالعلاقه. بظن هيدي القوه، وهي كانت رسالتي. اكيد انا جيت كمان هيك اكيد، وان شاء الله نحن بدي اياك انت تكون مثال للاشخاص اللي بيلقوا بلبنان. يعني لهذا السبب انه نرجع نقول الادمغه البشريه ما تترك بقى لبنان، لانه فعلا عم بيصير في درينج. Travailler sur une production pour ceux qui ont la production sans utiliser. Hein, aujourd'hui, si vous fabriquez des montres, ben, le minimum c'est de porter la montre que vous fabriquez. Si vous vendez du jus ou de l'eau, vous devez consommer cette même eau. Donc aujourd'hui, pour pouvoir consommer ce gaz ou le pétrole, il faut qu'on puisse se préparer. Il n'y a pas eu un investissement ni un projet de préparer nos usines électriques aujourd'hui pour l'utilisation du gaz. Aucun projet. Le deuxième, donc utilisation interne, ce n'est pas prêt. Commercialisation. Commercialiser le gaz a besoin de deux solutions. La première, c'est avoir des usines sur ce qu'on appelle LNG, Liquefied Natural Gas, où le gaz doit être liquéfié pour pouvoir être exporté. Et on en est très loin. Aucun projet, aucun investissement, local ou international. On commence sur ça. Et le deuxième, c'est des accords avec les pays. On parle des grands Égypte ou Chypre et autres. Et encore... خاصة لأنه كمان مثل ما قلت، يعني ما نبقى لأنه لبنان عم ينعمله دريننج، يعني لبنان عم ينفض كليا من كل الطاقات البشرية. فؤاد اليوم دكتور فؤاد قلت له انا بفضل انه نخلق فرص عمل للبنانيين موجودين هن هونيك، ما نخسرهم ويجوا على كندا او على امريكا او على فرنسا، لانه ما بحياته اللبناني بس يطلع من البلد بيرجع للفاكونس ما بيقدر يرجع بورس انساليف. يعني الادمغة اللي عم نخسرها خسرناها للاسف، وصلته الوحيده رح تكون هي موقعه مع اهله بلبنان. المنت اللي بيفقد امه وبيه وجده وسته نسي لبنان للاسف الشديد، وهذا الشيء نحن اللي عم نحارب له. هذا الشيء بسبب نشوف انه لما بنشوف اشخاص مثل دكتور فؤاد مكحول، رغم كل الظروف الصعبه واللي عم يعيشها كل الوقت، وهو عايش مع الحياه الاقتصاديه والدولار اللي طالع نازل كل الوقت والحياه والفلكشويشنز والسياسه وكله، ورغم هالشيء كله بقي هو واولاده بلبنان، انما هو كادين للجامعه بالاداره بالبي اس جي، والتلاميذ اللي عم يجوا لعنده كمان ما عم بيقدر اوقات يخليكم اكزاكتلي ما عم بيقدر هو حتى يخليهم انه يمنعهم انه يخليكم، لانه اكيد بيفهم انه قديش صعب عليهم يكفوا حياتهم. سو هيدا الشيء بدكم تجربوا تسهلوا اكيد، بس كمان اتس نوت ايزي فور بيبل تو كم هير اند فايند ذا جوب رايت ابدا. هيدا اللي لازم يفهموه، مش انه رح يجوا يلاقوا شغل على بالدومين تبعهم، ممكن يلاقوا شغل بكل المجالات بس مش بالدومين تبعهم، لان اليوم الخبره الكنديه كثير مهمه كثير. نحن اللي بنقدر نساعده فيها ان نطورهم بس يوصلوا لهون، لفوتهم مع الكونكسيون تبعنا بالكوميونتي البنات اللي قادرين يوثقوا فيهم على عمياني، لانه في سنه الوصل انه نحن لبنانيه، نحن عم ندعم بعض. بس ينجح وياخذ هالاكسبيرينس الكنديان بيقدر ساعتها يلاقي حاله بالمجتمع الكندي، بيوزل عمل جميل، بيقدر يلاقي وظيفه بتليق له وبتليق اكيد للدومين اللي هو تخصص فيه بلبنان. وما تنسي نحن parmi le 4e au monde au niveau du forum de world بالسيانس، on est 19e dans les IT. يعني عندنا الادمغه تبع هالدو كاتيجوري اللي عم يجوا على كندا، بس كمان مالوريزمون ما عم بيقدروا يلاقوا اشغال. صحيح، لانه عم ببلشوا فروم سكراتش. ان شاء الله هالسي عم يتغير هلا. هون بدي اياك توجهي رساله للي عم يحضرونا، كل الاشخاص اللبنانيين اللي موجودين خاصه بعضهم بلبنان او اللي عم يتركوا او اللي اول ما اجوا على كندا، شو بتقولي لهم؟ قديش بتوجهي لهم رساله امل انه لا نوعا ما بدنا نحاول نحافظ على شيء انه يبقوا بلبنان قد ما بنقدر، ونقول كمان للشركات اللي هون بكندا تقدر توظف بهالطاقات بلبنان أنا حتى يبقوا. انا بدعي باسم الغرفه، يعني يوثقوا باسم الغرفه، باسم كل انتربرنور لبناني
مامبر بالغرفة التجارة والصناعة انه اول شيء من هون بتبلش القصه انه نحن كالبنانية انتربرونور شيف دونتربريز بي دي جي دكاترة مهندسين من اي نوع من اي سكتور اندستري لما يجي لبنان ويسال ويدق الباب يفتحوا شوي المجال انه يقروا السي في يعملوا لها الاناليز لانكادرومون ونحن هذا الشيء كثير مهم لانه كمان بشان دو كوميرس خلقنا المونتورا اللي هي سيرفيس دو مونتورا جرافي لكل المامبر تبعونا هذا صرت كمان وصل ان بروسيسوس بيجي فيه اللبناني لهون عم بيجي انجينير بده يفتح شركه كمان بيقدر نعطيه الانكادرومون مع ان مونتور كاليفيي سيرتيفيي مع مونتورا كيبيك وبنقدر كمان دابخي لو كونيكسيون كونا دون لو دون لا سوسيتي دافير ديالو كانديان وكمان كانديان مونتريالاز نقدر ساعتها نحن نساعده بس مش معناتها كل شاب لبناني او صبيه لبنانيه عم يعني بيجوا لهون رح يلاقوا شغل دغري لازم يكون عندكم باسيونس تتقبلوا ترجعوا ستبتوا شوي لورا لتقدروا تمشوا لقدام ذاتس اول وات وي وانت صح وهيدا الشيء اللي عم يشعروا كمان الاهل انه في لهم الاهل كلهم عم بيعتبروا إيه خلينا ندرسهم برا لاولادنا وان شاء الله على امل يرجعوا هيدا كمان حتى لو راحوا ياخذوا الدبلوم برا بس ياخذوا الوظيفه ما بيدل ما بيرجع ما هو هذا شكرا كثير لبنان اكيد هيدا كثير اساسي شكرا كثير ريان انت خير مثال على هذا الشيء فعلا فخر كثير كبير لانه بتكون انت على راس كمان هالغرفه التجاره والصناعه اكيد اللبنانيه الكنديه شكرا كثير اذا بتحبين بس تتواصلوا معنا www.ccecl.com اوكي نحن موجودين بكل العالم ليليان نزار Chacun de vous est sorti du Liban avec son passeport libanais, qui a le drapeau libanais, comme Amir le sait. Et où on en est extrêmement fier, quelque chose que vous connaissez très bien faire, c'est que chacun de vous présent ou absent est allé avec ce drapeau libanais et il l'a planté dans toutes les parties du monde. Le drapeau libanais est dans toutes les parties du monde, premier point. Le premier, le cèdre libanais, quand même, on l'a planté partout, surtout au Canada. Où vous êtes rentré quand même dans tous les domaines. On a parlé de domaine politique, vous êtes rentré dans le domaine bancaire, industriel, construction, développement, service, médical, donc dans tous les domaines. Et ce qui est très bien, c'est que même si notre Liban aujourd'hui s'autodétruit, il y a une chose qui est extrêmement importante, c'est que chacun de vous, dans sa famille, dans sa maison, a créé un petit Liban. Et on a un grand Liban à Montréal, on a un autre à Toronto. Donc je pense que la photo qu'on aimerait prendre, c'est que le Liban, même s'il souffre au Liban, le Liban ne mourra jamais parce qu'on a des petits Libans un peu partout au monde. Donc envoyons ce message, prenons une photo avec le drapeau qui dit que le drapeau libanais flotte et flottera toujours partout au monde. Donc voilà pourquoi le Liban ne peut pas mourir. هون كمان بدي اياك توجه رساله كمان للبنانيين للبنانيين المقيمين خارج لبنان المغتربين واللبنانيين اللي بلبنان تقول لهم كمان قديش فعلا واحد بيقدر يكون عنده امل فعلا رح يرجع يوظف ناس هنا بلبنان يوظف يعمل شركات بلبنان مثل ما كنت عم تقول يوظف قصه الريل اسيتس وكل هالريل استيت قصدي كل هالامور كمان شو بتوجه لهم رساله انت؟ شوفي اول رساله اللي لازم نقولها انه ما لازم نتخبى ورا اصبعنا انه اليوم اللي عم نعيشه اكبر ازمه اقتصاديه اجتماعيه عم نحكي جريمه ماليه نقديه منا مضبوطه يعني انا قبل ما بلش اتفائل واحكي لازم نحكي الحقيقه مثل ما هي صح لكن من جهه ثانيه هالاكبر ازمه الاقتصاديه الاجتماعيه اللي هيك سميت بالبنك الدولي والصندوق النقد اللي سميها اكبر ازمه ما غيرها شفنا انه قد ما ضربتنا ما هزمتنا بعده لبنان موجود بعده في قطاعات عم ترجع تنتج بعده عده قطاعات عم ترجع تبلش تشتغل والموارد البشريه بعدها موجوده فهيدا عم اقول انه هي اكبر ضربه هلا قد ايه فينا ننزل بعد اكثر ما حدا بيعلم بس هلي اكيد انه بعد النزله في طلعه والطلعه اهم شيء نقدر نعمرها على اسس مزبوطه نرجع نعمرها على الرياده نغير على المبتكرين ما بدنا نعمرها على قطاعات غير موجوده وغير فعاله لكن على قطاعات جديده وهيدي اللي شددت فيها حكيت على قطاع صناعي حكيت على قطاع زراعي حكيت على قطاع خدمات عم نمشي فيه ففي جيل شباب كثير كبير موجود بلبنان في جيل شباب طامح وعي ما ننسى انه هالجيل الشباب هيدا ما يعني انا دائما بقول لهم انتم اليوم للشباب واجهتوا اكبر ثلاث ازمات بتاريخ العالم واجهتوا سنتين كوفيد اللي هو اكبر ازمه عم نحكي كجائحه بالعالم واجهتوا ثالث اكبر انفجار بتاريخ العالم وواجهتوا اكبر ازمه اقتصاديه بتاريخ العالم هول كلكم عشتون ونحن عشناهم كلهم فهول طب هول ما بيجي غيرهم يعني هول عم نوصلوا لقدام وسميتها مثل حرب عالميه مزبوط فمن وراها مش معقول ما يكون في عمار
ما يكون في نمو، بس شرط بدك تبنيه على الطريقه اللازمه. فشد حبال، في كبيش كبير، في كبيش على سوق السوداء والاقتصاد الاسود والتهريب وغيره، يعني هي المعركة موجودة، بس بوجه لازم نكون عم نشد الكبيش على الاقتصاد الابيض والشفافية واعادة النمو. اذا خليناها وفلتناها مثل ما هربنا، بده ياخذ اذا بدك يستلم من الارض سوق السوداء والايادي السوداء اللي موجودين. لكن من جهه ثانيه اذا ضلينا نقول وجهنا بهالطريقه ما بيقدر يمشي الا الاقتصاد الابيض، لانه العالم هيك مبني. فمش هيك عم بقول لك انه لا نحن مش موحدين بهالمعركه، بس بده يكون عندنا ثقه انه لا ما انتهى لبنان، ونحن جذورنا بضلوا ما حدا بيمحيهم. طيب والليره بما انه هالقد للاسف شديد صارت هالقد، ليره لسوء الحظ، شو واحد بيقول يعني ليرة يعني ليرة بيغير بيعمل دولار، بيعمل دولار لبناني يعني؟ لا لا هلا لسوء الحظ، لسوء الحظ وضد قلبي، الليره ما عاد لها قيمتها للاسف، وما حدا ما بيقدر يستعملها اليوم. ما بنقدر بلش نظهر الا ما رحنا على اقتصاد مدولر. ما بقول انه حابب، ما بحب الدولار ولا بحب يعني، بس اخر نهار هذا الحل الوحيد، نقلب الى دولار بس مع المعاشات، مع معاشات القطاع العام القطاع الخاص، حتى لو اقل على القليل نضرب سوق السوداء، بطل في سوق سوداء. صحيح. اذا شلتيها على شو بدهم يتاجروا؟ فهولي من الحلول، وبنرجع تبني، بتصير تطلع تعلي اقتصادك، بترجع بتخلق نمو. النقطة الثانية نحن بدنا قصة نجاح. بكفي بقى نقول بدنا نعمل اصلاحات وغيرها، بدنا قصة نجاح وحدة، قصة نجاح وحدة مشروع. اعطيت مثل الكهرباء، وما اعطيت مثل الكهرباء كدولة، لأنه الدولة ما عاد فيها عندها الإمكانية. عم بحكي اليوم بيفوتوا على مشروع مع شركات فرنسوية أو ألمانية مثل سيمنز وغيرها، هون هيدي فينا نكون نحن عم نبني مشروع، وخاصة قصة نجاح بترجع تبني. أكيد بدي أقول لك أعطيك ألف عافية، بدي أقول لك الحمد لله بحب فيك كثير، غير إنه بحبك شخصياً وبحبك كمان بالعطاء، وبحبك منه مش أنسيكلوبيدي، أنسيكلوبيدي متنقلة فعلاً، لأنه الحلو وجودك حتى بين الناس، بيحسس الناس قديش في بيك واحد يقدر يوثق ويحس إنه حاله مرتاح لهالشخص، مشان هيك بفرجيك بعيونه قديش هو مرتاح وقديش متعطش يسمع، بفرجيك بالابتسامة تبعته قديش مبسوط فيك، مبسوط بحضورك. أنت شخص متفائل، وهذا الشيء إن شاء الله الحمد لله. أنا موجودة كمان نفس الشيء، بيقولوا لبنان بتجيبي هالتفاؤل، لانه الحمد لله عنا التفاؤل، لانه عنا ايمان بالله وعنا ايمان بالله. بيحو جيتي رجعتي بناتي حالك، وزوجك رجع اشتغل واجى على لبنان، يعني هولي رسائل. بس قلبنا بلبنان بعده، ما حنرجع على الارض بضل، بس انه واحد عمل خبره، عمل يعني سمعنا هالقصص، هيدي هي يعني على امل تركض القصه. بنتنقل بنروح وبنجي ويحو، يعني نحن حسينا حالنا بلبنان، قلت لهم بلبنان، حسيت حالي بلبنان. مظبوط، الحمد لله الله يخليك. شكرا لك، انبسطت كثير حبيبي لك الوجود اليوم هون بيوتنا، عن جدنا بفخر كبير لنا، بنرحب بالدكتور فؤاد زبوك. شكرا لكم، ثانك يو ميرسي حبيبتي حبيبي.